trois questions qui se posent sur هذه l'épidémie de COVID-19 فقط كتذكير وكإجراءات التي يجب اتخاذها والعمل على تجنب الإصابة بهذا الكوفيد-19. Un nouveau virus a fait son apparition en Chine, donc كما قلنا en décembre 2019. Voici à quoi il ressemble, grossi au microscope. Ce minuscule microbe fait trembler le monde entier. كما قلنا فغير العالم بكامله، غير يعني المود دو في ديال الناس العالم كامل. يعني واحد الفيروس صغير جدا ادى الى تغيير حياة البشرية بكاملها. Donc c'est quoi ce nouveau virus? Donc c'est un coronavirus. Dans cette famille de virus, on trouve des microbes très contagieux qui donnent un simple rhume et ou des maladies plus graves comme le Covid-19. Donc coronavirus قلنا هي واحد مجموعة ديال لي فيروس، واحد العائلة من بين هاد لي فيروس. آخر ما ظهر فيها هو هاد كوفيد-19 نوفو جديد، فهو ينتقل من شخص إلى آخر، يسبب يعني في مشاكل كبيرة كما شفنا سواء في الجهاز التنفسي سواء في الجهاز العصبي إلى آخره. Le Covid-19 ressemble à un début de grippe. إذا بالنسبة لبداية الظهور ديالو كيشبه واحد الزكام، يعني كيعطينا حمى، كيعطينا يعني السعال، يعني الانسان كيسعل، واحد الكحه اللي كتكون جافه باختلاف يعني الزكام العادي. اون غروس فاتيغ، احساس بالعيا، يعني كيكون الانسان يحس بالعضلات ديالو مرخيه، يحس بالعيا. مال اريسبيري، اذا الصعوبه في التنفس. لو كوفيد 19 inquiète parce que il se propage rapidement. اذا المشكل ديال هذا الفيروس مقارنه مع لي فيروس الاخرى فالانتقال ديالو كيكون بواحد السرعه جد كبيره مهوله لا تتصور. il n'y a pas encore de médicament pour l'éliminer. بطبيعه الحال غياب العلاج، غياب واحد الدواء او تلقيح ضد هذا الفيروس. il peut être mortel surtout lorsqu'on est âgé ou affaibli. دونك ملي كيكون الانسان اجي يعني واحد العمر كبير، يعني ممكن، يعني ماشي بالضروره ولكن يمكن يعني ان يؤدي الى وفاه الشخص. يعني ضعف المناعي خاصة، يعني يمكن أن نتحدث هنا على ضعف المناعة، يعني ما عندوش لا علاقة مع لاج وإنما ضعف المناعة ديال الإنسان وعدم قدرتها على مقاومة هذا الفيروس. La plupart des maladies guérissent parce que leur corps réussit à combattre le virus tout seul. دوك بطبيعة الحال كيبقى الملاذ الوحيد في غياب العلاج يعني أن الجسم يكتسب مناعة ذاتية ضد هذا الفيروس بطبيعة الحال إذا كانت عندنا واحد المناعة قوية. Comment est-il apparu؟ بطبيعة الحال بالنسبة لاباريسيون ديال هذا الفيروس فهناك مجموعة ديال الفرضيات. من بين هذه الفرضيات سي peut-être une chauve-souris qui est à l'origine du virus. Il l'aurait transmis à un autre animal puis à l'être humain. إذن كاين اللي كيرجح واحد الفرضية ديال الشوف-سوري، يعني أن هاد الخفافيش هي التي نقلت هذا المرض، يعني هي الأصل ديال هذا الفيروس بنقلها إلى حيوان ثم بعد ذلك إلى الإنسان أو إلى الإنسان مباشرة، باعتبار أن في المنطقة التي ظهر فيها هذا الفيروس فالناس هناك يأكلون هذا الشوف-سوري، إذن كيأكلوا هذا الخفافيش وبالتالي يمكن أن ينتقل إلى الإنسان بشكل مباشر إذا صحت بطبيعة الحال هذه الفرضية هذه. En décembre, ce virus rend malade plusieurs personnes au marché du Wuhan. Donc Wuhan اللي هو الأصل ديال هذا الفيروس اللي هي une ville de Chine. دونك يعني هذا المرض إلا لاحظتوا فهو ظهر منذ ديسمبر 2019 ولكن الانتشار ديالو يعني خاصة أنه مازال ما معروفش الطريقة ديال الانتقال ديالو ومدة الحضانة ديالو، فهذا هو السبب في الانتشار ديالو بشكل كبير. À leur tour, ces personnes transmettent la maladie dans la ville de Wuhan. دونك هاد الأشخاص اللي تصابوا في البداية بطبيعة الحال نقلوا المرض للأشخاص اللي اون كونتاكت معاهم في هذه المدينة هذه وبدأ انتشار هذا الفيروس بطبيعة الحال. La maladie commence à se répandre en Chine en quelques semaines، يعني فقط بعد مرور بضع أسابيع بدأ الانتشار ديال هذا الفيروس حيث تمت إصابة أكثر من 20,000 personnes في la Chine. En 3 mois, le virus se répand sur la planète. Aujourd'hui, presque tous les pays du monde sont touchés. فبطبيعة الحال في ظرف 3 أشهر انتشر الفيروس يعني في العالم بأكمله. Comment lutte-t-on contre l'épidémie؟ كيفاش غادي يمكن يعني نحاربوا هذا الفيروس دو كورونا باعتبار كما قلنا انه ما عندوش واحد الدواء. Donc le virus se transmet dans les gouttelettes qu'on projette quand
on tousse à ou quand on éternue. Il peut aussi se déposer sur les mains, sur les objets. دونك بطبيعة الحال انتقال الفيروس كما قلنا كيكون في الهواء عن طريق لي غوتليت، يعني ملي كيعطس الانسان مثلا، ملي كيهضر يعني كتخرج دي غوتليت قطرات من الفم ديالو كتكون حاملة لهذا الفيروس وتنتشر في الهواء. خير الأبحاث تقول أنها ممكن تبقى في الهواء يعني مدة 3 ساعات وهي منتشرة في الهواء. وبالتالي عندما يعطس شخص مثلا في مكان معين يعني هذه الفيروسات ممكن تبقى في الهواء مدة 3 ساعات. وهذا هو المشكل ديال هذا الفيروس والأهمية ديال البقاء في المنازل. ثم كذلك ممكن أن ينتقل كما قلنا من الليمان، يعني من يد، عندما يعطس مثلا كيدير اليد ديالو على الفم او لا كيقيس داك الرذاذ ديال الفم ديالو، وبالتالي اذا كيكون فيروسات في اليد ديالو. ما خصناش نسلمو مثلا مع شخص اللي هو مريض. ثم كذلك سور لي زوبجي ممكن كذلك يبقى هذا الفيروس على الاشياء بحال لي بواني مثلا ديال البيبان، بحال الزجاج، بحال يعني اي حاجه ممكن يبقى فيها واحد المده معينه. ومع اختلاف الطبيعه ديال هاد لي زوبجي ممكن يبقى فتره معينه. افيك لي جيست بارير، يعني كيفاش غادي نحميو ريوسنا، يعني خصنا نديرو مجموعه من التصرفات، مجموعه من لي جيست. نغسلو يدينا دونك لافي لي مان تري سوفون يعني بشكل مستمر، بلو دان متر دي ديستونس، دونك نخليو واحد المسافه ديال اكثر من متر. وحاليا هناك من يقول يعني الفيروس يمكن ينتقل مسافه ديال 4 امتار. اخر ما توصل اليه يعني الباحثون انه ينتقل 4 ديال الامتار ديال المسافه بين الاشخاص. Ceci geste évite que le virus passe d'une personne à l'autre. إذا ممكن يعني نمنعو أو نقصو من الانتشار ديال هذا الفيروس بين الأشخاص. Avec le confinement كذلك إذا le confinement والبقاء في المنزل. En France مثلا comme dans de nombreux pays on demande aux habitants de rester au maximum chacun chez soi. donc كل ما بقى الإنسان في المنزل ديالو أكثر كل ما كيكون يعني نسبة الإصابة بهذا الفيروس أقل. قلنا لو droit de sortir si nécessaire. بطبيعة الحال ما نخرجوش إلا في الحالة القصوى، نشريو مثلا يعني أمونجي باش ناكلو، أو لا يعني لا فارماسي ولا شي حاجة اللي هي مهمة جدا، ونتجنبو لي كونتاكت مع لي جون. Donc, بالنسبة للبكتيري, le caractère pathogène est le propre de certains types de bactéries. Toutefois, il existe des germes habituellement dénués de virulence qui peuvent manifester une certaine pathogénicité quand les conditions du milieu leur sont favorables et qu'elles pénètrent par accident dans une voie biologique inhabituelle. بطبيعة الحال في البكتيريات هناك بكتيريات ممرضة وأخرى غير ممرضة. donc بالنسبة للبكتيريات الممرضة عندما تتوفر لها الظروف وتواجدها واحد الأماكن داخل الجسم اللي هي inhabituelle بالنسبة لها فهي تسبب مشاكل للإنسان. تتميز بواحد الباثوجينيسيتي دونك واحد القدرة الممرضة مهمة تسبب أمراض مختلفة. donc des exemples comme Escherichia coli سلالة O157 ولا H17. دونك هذا السلالة هذه ظهرت مؤخرا من إشيريشيا كولي باعتبار أن هذا إشيريشيا كولي النوع العادي ديالها يعني معروفة بواحد السمية اللي هي كولي باسيل، فهي موجودة مع الإنسان في الأمعاء ديالو، ولكن فهي غير ممرضة. إلا أن مؤخرا ظهرت واحد السلالة O157 ولا H17. فهذه السلالة تبين أنها ممرضة وقد تؤدي إلى الموت، حيث ظهرت حالات في ليزيتازوني وكذلك كندا سببت في موت يعني العدد من الأشخاص بسبب هذا الإشيريشيا كولي. Donc il se fixe sur la paroi intestinale tout en provoquant des diarrhées sanglantes. Il sécrète une toxine hémorragique qui est véhiculée dans le sang et peut causer des lésions irréversibles dans les reins, l'intestin, le pancréas, le cerveau, etc. donc الخطورة ديال هذه البكتيريا أنها عندما تدخل إلى جسم الإنسان فهي تلتصق بالجدار المعوي ديال الإنسان مسببة دونك دي دياري سانغلون، دونك إسهال دموي بالنسبة للشخص المريض. كذلك كتفرز واحد المواد جد سامة اللي يمكن أنها تدوز للدم ديال الإنسان مسببة مشاكل على مستوى يعني الكليتين، كذلك في الأمعاء، بانكرياس، ثم كذلك الجهاز العصبي للسيرفو ديال الإنسان. وكما قلنا فهي كاين حالات التي سببت يعني الموت المباشر للشخص المريض. إذا الشكل ديال هذه البكتيريا خلال هذه الصورة. لو فيبريون كوليريك كمثال آخر، لا سكون أبيل فيبريو كوليرا. دونك
يسبب الكوليرا. إذا هذه البكتيريا تسبب الكوليرا، معروف وباء الكوليرا كي سو بريزونت سو فورم دو بوتي باتوني، كما تلاحظوا هنا فلاجيلي، دونك عندها واحد الدي فهي تتحرك موبيل. لي زيبيديمي دو كوليرا سون اونكور ريلاتيفمون فريكونت. إذن هذه الكوليرا اللي هي يعني قديمة ولا زالت إلى يومنا هذا، يعني تحصل بملايين من الأشخاص عبر العالم. Une désinfection insuffisante de l'eau potable، فطبيعة الحال الكوليرا كنعرفوا أنها كتجي من شرب مياه يعني ملوثة بهذه البكتيريا. L'une des principales causes dans les pays du tiers du monde، فمن بين الأسباب الرئيسية كما قلنا في المياه غير الصالحة للشرب ملوثة بهذه البكتيريا هي التي تسبب هذا الوباء ديال الكوليرا. إذن فهو ينتقل عبر المياه. دونك هاد الكوليرا بطبيعة الحال يعني ينتقل عبر كما قلنا المياه، عبر الأغذية اللي كتكون يعني كونتاميناسيون ديال هاد المواد بهاد البكتيريا، فتنتقل من شخص إلى آخر. لا بكتيري ميغر فيغ لانتيستان، يعني ملي كناخدوها سواء عبر الماء أو عبر الغذاء تنتقل في اتجاه لانتيستان ديالنا، دونك الأمعاء. ثم لا بكتيري ميغر فيغ لانتيستان يساتاش أسي باغوا بور سي مولتيبلي، كما قلنا كتفيكسا على الباغوا ديال الانتيستان ديالنا باش تكاثر، اونترينون ان ديزيكيليبر دو لا كونسونطاسيون ديال سي مينيرو. اذا من هنا كتبدا تسبب مشاكل في ظهور يعني الاسهال اللي قلنا، واحد الاسهال اللي هو دموي عند الشخص المريض. كما قلنا دونك من بين الاعراض ديالها كاين الدياغي، كاين الجفاف، يعني الجسم يصبح جافا، بالتالي ضروره شرب الماء بكثره. كيكون عندنا مشكل ان الانتيستان ما بقاش كيمتص لنا الماء، بالتالي كيخرج مباشره. ثم لو سون déshydraté devient trop épais et ne circule plus dans les veines entraînant la mort. إذا في الحالة ديال اللي ممكن نسبب فيها هذا المرض في الموت، السبب أن الدم اللي ما كيتوصلش يعني بالماء كيكونش إدغاتي، ديزيدغاتي يعني جاف ما فيهش الماء بزاف. devient trop épais، الكريات الدموية إذا تتراكم ويصبح الدم يعني ما كيكونش واحد السيلان، واحد السيركيلاسيون ديال الدم، مما يسبب إذا مشاكل وموت الشخص. مثال آخر كامبيلوباكتير، دونك هذا النوع ديال البكتيريا qui après avoir surtout été considéré une pathologie animale représente de nos jours une cause d'entérité humaine aussi importante que Escherichia coli au 157. دونك بالنسبة لهذه البكتيريا اللي كانت في البداية واحد البكتيريا تنتقل يعني بين الحيوانات ممرضة تسبب مشاكل بالنسبة للحيوانات، أصبحت بالنسبة للإنسان كذلك يعني أكثر خطورة حتى من Escherichia coli اللي شفنا قبيلة au 157. فهي تنتقل كذلك عبر المياه، مسببة إذا مشاكل خطيرة وكبيرة جدا على جسم الإنسان، وفي الغالب إذا تسبب الموت بالنسبة للمرضى. Donc merci mes chers élèves pour votre attention et à très bientôt avec la suite de cette première partie de ce chapitre. N'oubliez pas de liker, partager et surtout d'abonner. À bientôt.